شتي اكبر اشكال نفسي يعيشه داك اللي كياخذ شي حاجة بالقرض، بالاقتراض. باقي ما دويناش على داك الاقتراض، داك القرض واش ربوي محرم او لا قرض حسن مباح. غير اللي واخد شي حاجة بالكريدي راه يكفيه نفسيا مسكين انه تيحس براسو عايش في شي حاجة اللي ماشي ديالو. تخيل معايا واحد عايش في طوموبيل وفي دار وربما في maison secondaire وفي امور تيشريها، داخل فيها الحولي ديال العيد الكبير، داخل فيها المدرسة ديال ولادو، هادشي كله كريدي. تخيل انسان عايش في مجموعة من الامور 90% ديالها ماشي ديالو. ملي كتقول لي مالك على هذه الحالة، هو بشكل واعي تيقول لك يحاول قالات تبريرات، نديروا الدار للوليدات، الطوموبيله ولات ضرورية في هذا الوقت، لا بغى الواحد يخرج congé ما غتمشيش عند هذيك خالتك اللي دوزتي عندها 15 يوم، خاصك شي حاجة اللي دار اللي فيها انت الى اخره. هو غير قالها تبريرات.